عبد المؤمن جابو. عندك مشكل مع الفنادق؟ انا قالوا لي كي كنت في سطيف ما تحبش تبات في الفندق، صح؟ انا déjà généralement كي نبدل بلاصتي صعيبة باش نرقد، صعيب صعيب بزاف باش نرقد، من surtout كي نلعبوا في سطيف نسيي نروح نرقد في الدار خير من ما نروح نرقد، خير من نريح. اللاعبين يباتوا في الفندق وانت تروح للدار. ماشي ديما، ماشي ديما، كاين des matchs وين لازم نبات في ما تلقاش راحتك في الفندق. ما نلقاش راحتي. مازال للان؟ الان. 16 سنة لعبت اول مباراة مع وفاق سطيف، مازالك تتذكر؟ تذكر، ضد شبيبة القبائل، فزنا عليهم، فزنا عليهم 2-0، دخلت في ال 20 دقيقة الأخيرة. ونزيد لك حاجة، شارة القيادة أيضا، صح؟ عطاها لي فارس فلاحي اللي نحيوه بالمناسبة. كي دخلت كان هو capitaine في الماتش هذاك، نحى لي. نحاها وعطاها لك، علاش عطاها لك، صح؟ انا كنت صغير انا هكذا، داخل حب يكبر بيها.